سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي. الجدد اللي هذا وين شافوا ودخلوا قناتي وشافوا لا فيديو ما ينساوش يديروا لي ابوني ويتبعوا معايا حتى لا فان. الوغ اوجوردي حبيت نهضر لكم على واش جبت لكم الماكياج اللي شريته في جهازي، باسكو بزاف البنات يحوسوا يقلقوا واش من الماكياج الكونتيتي اسكو نكثروا ما نكثروش جو سي با كوا. وانا معايا توجور انا من لو جور اللي ما نكثر والو، ندي شويه من كل شيء الحاجه اللي نحتاجها وكما تخلص وكاين ما شرحني يقفلوا الحوانات ولا حاجه من داك. الوغ يا البنات ما نطولش عليكم، لوجيكمون كي تجي تشري الماكياج شوفي واش تحتاجي، قولي انا كي نبدا نحط الماكياج واش راح ندير واش رايحه نابليكي. باغ اكزومبل راح لوجيكمون حتحتاجي برايمر، راح تحتاجي هذا البرايمر. باغ اكزومبل انا شريت هذا بوسي بور لا بو غراس باسكو لا بو تاعي ترو غراس. بيان سور عندي واش ثاني واش نحط لونتي سولاي، عندك نوريفا بور لا بو غراس اوسي، كاين اورياج ثاني بور لا بو غراس اوسي فيشي مازالني ما جربتهاش مي بزاف يشكروا فيها. بوي parmi les meilleurs راني نهضرلك من لابو غراس هادي نعطيكم دي كونساي اللي لابو غراس اللي عندهم لابو كيما تاعي او ميم طون ميم اللي عندهم اون بو سيش يعرفوا مو الماكياج اللي يحتاجوا. ويا البنات واش ثاني ابخي ما نديرو هاد الاوفر لوجيكمون نروحو باغ اكزومبل نجيبو واش نحتاجو، شري قرعه من كل شي حاجه من كل شي يا طفله ما تكثريش كيما هكا. هادي ما نحطها شاك جور، هادي نحطها كي نروح الكشفات ولا ليسونسيل في المناسبات برك نحط سي لا ميم مارك. وسي لوجيكمون اللي عندها تحب تحط باغ اكزومبل فونديشن هادي كيس بيوتي الهايلايتر كيمكم تشوفوا نحتاجو هايلايتر. انا الهايلايتر عندي من قبل نقول لكم ما نكثروش كي وصلت الهايلايتر راني كثرت مع اللي جابولي ومع اللي عندي وشريت. عندكم شريت هكا هاي نابليكي بزاف الهايلايتر هذا براسك لي ميم كولور لي ميم كولور. هذا كيما راكم تشوفوا تحتاجيه والله تحتاجيه مليح، سواء نحطو فيها كي نخرج ماشي غير اللي فات تحتاجيه. عندي 3 موديل مي لا بليبار كي يقولوا لي يا ربي روبيراز. هذه روبيراز اللي نابليكيها بزاف، هذه مازالت ما تيليزيتهاش، اللي جابوها لي في جهازي الله مازالت كيما راهي، هذه ما نعرف منين جاتني. عندكم بيان سور عندكم الكحل، عندكم معاه لو بلون وبيا الباج اللي راهو طوندونسي لو باج كريون هذا سي لو باج تحطيه من الكوتي لانفيريور تاع العين مليح خلاص. هذا تحطيه باغ اكزومبل سيرتو في لي فات البلون والباج كيما تخرجي. هذه وحده عندها عينيها ضيقين باش باغ اكزومبل توسع العين. عندكم الكحل نيتيليزي غراف هذا انا ما يطولش يخلص باش نحب لي كولور. هذه اللقطه هذه وهذيك تاع الاخرى ليسونسيال يا البنات. عندي البلو الفاغ شتي نحطهم هذا على حساب لي فيتمون في بلاصه الكحل. عندكم توجور هكا هادو سوسون دي روج ا لافغ، هادو لي كريون سوسون دي روج ا لافغ ملاح ستراسي بيهم كل شيء دي روج ا لافغ. عندك لي روج ا لافغ يا البنات نوعي ماليش انا دي فوا جو سي با دي فوا كلير على حساب الفيتمون. بيان سور كي تخرجيتي كاين اللي يحطوا ماكياج كاين اللي ما يحطوش لوجيكمون ماكياج لي روج ا لافغ فرونسي باني تاع الدار واللي فات هادو ملي نحطهم بزاف. انا هذا مات هذا هذه سي لا ميور. ميم هذه براسك نفسها هذه تاع كلامارك هاي لا خلاص. غيسيل ديو معاكم كيما فوليوم هذا هايل يطلع الرموش غراف هايل هذا هايل. وين عندنا الباليت راكم تشوفوا خيروا لي كولور اللي توجور تيتيليزيوها
والثاني شريت هذا غوبي غاز هايل. سيرتو شوفوا لي كولور اللي فيه وكل شيء نحتاجوهم باش يكون عندنا عرس اون فات مليحه. خلاص ستوديو هذيك الباليت الاولى فيها دي كولور بزاف 30 ولا 36 ولا شحال. لي كولور اللي فيها باين هكا خفاف بارابور الغوبي غوز عراسي. عندكم وسي هادو لي بانسو اللي لازم تشيروهم يا البنات من هدى بيوتي يعجبوني بزاف هادو. يسقامو يا ربي 120 الف نورمالمون شريتهم مليح بزاف عجبتني. شريتها باغا زاغا عجبتني هادوك اللي يعني نيتيليزيهم خفاف هكا حنان. وسي يا البنات هادو لازمين لازمين. وكاين تاني البيوتي بلاندر شري وحده زوج على حسب واش تحت ما من ديباسيوش زوج. وثاني كاين الفاراجو عندي كما راكم تشوفوا نوت لا مارك نوت سي سوبر كما راهي مكتوبه بعد راهي سوبر ملاح لي فاراجو بورتو نيتيليزي بزاف الهايلايتر اكثر من الفاراجو. كاين الجليتر تاني تحبوا تشريو بلارجون في لارجونتي والدوري ولا انا شريت واحد بزاف باسكو الباليت هذيك تاع الاخر غوبي غوز شفتو فيها لي كولور بزاف يصلحوا اللي فات لراس ومنا سي بور سا شريت هذه البلون مليحه باش ندير ان ميلونج دو كولور اللي ان شاء الله من بعد نوري لكم كيف ندير لو ميلونج ديرو في الدار سون كوافوز. وسي البنات هذا كاموفلاج لونتي سارن عندها لونتي باسكو حنا نسهروا بزاف يدو عندها لي زار تشريها نشوفوها مليح بزاف. باش نحيو الطابلو تاع الماكياج اللي درناه في وجوهنا لو ماكيون فينيس مع لي كوطون ديسك. واش بقايا البنات الحاجه بيان سور نسيت حاجه واللي هي لو غوز زونغل. ما تنسايش بلي راكي عروسه كتري لو غوز زونغل بدلي لي كولور وحطيه في دارك حطيه كي تخرجي لو غوز زونغل ما عرفي انا بوغ ما يزيد الشعر ميم تكوني نتي ما كنتيش تحطيه رجعي تحطيه ملي خلاص نوعي. انا وحده من الناس نموت الغوز زونغل هادو اللي عندي بخلاف اللي ما وريتهمش ليسونسيال نوعي. خيري لي مارك الملاح كاين غزوزون كلا يزيد في الشارم يا مخلوقه ما تقوليش ما نحطش. كاين نوت كاين بيوفي هاني هادو ماني مارك باستالوسي لي كولور شوفي نوعي باش نحيو هذا ثاني ايفولو دار مع الكوطون ديسك. وفي الاخر حبيت برك نقول لكم تولهوا لا دات دو بيرومبسيون باسكو ما يقدم لا فان داني لي برودوي يبدا سولديتو كاين دي برودوي ما بقالهمش يموتوا. واش نقول لكم يا البنات ربي يهني كل عروسه ان شاء الله يعجبكم لا فيديو. ما تنساوش ديروا لي اشتراك واستناوني في لا فيديو ان شاء الله الجايه. دمتم حبوباتي.